قلت فكرت، طحت على واحد الفكرة ندير الكاميرات باش نتاكد، نزيد نتاكد. السلام عليكم الخوت. بعد ما هاد السيد هذا شك في المراة ديالو، شك فيها بزاف، دار ليها كاميرات في الدار كاملة وحصلها كدير شي حوايج اللي ما طيحش لكم على البال. تابعوا الفيديو وتشوفوا الواقع ديال شي بعض العيالات شنو كيديروا. قلت فكرت، طحت على واحد الفكرة ندير الكاميرات باش نتاكد، نزيد نتاكد من هذا الشيء. هكاك هادشي واخا وقع هادشي مازال ما تيقش هادشي. واحد الصديق ديالي الله يجازيه بخير عطاني فيلا في موزار. قلت لها انا مريض باش ندخلها التريسير للدار، ما خصهاش تشوف التريسير. قلت لها انا مريض خصني نرتاح، تنشوف تطلع. بالفعل هذاك الشيء اللي وقع، طلعنا لموزار، جلسنا 3 ايام. technicien تاع الكاميرات جا دخل لي الكاميرات ودخلت الويفي معاه، دخلت الانترنت معاه باش نبقى نتبعها حتى في التليفون، فهمتي؟ بهذا تنشوفوا ان المراة بحال تدير افلام خليعه لاشخاص واحد اخرين، تتصور راسها بال portable وعريانه، وهذاك الشيء بحال تشوفوا في هذاك الشيء الافلام القباحي، بلا ما نقول لك السمية، المغاربة تيعرفوا هذاك الشيء كامل. فاش واجه صاف الامر، تفرشات الخواجات الامر، قالت لي اسمح لي، واخا اسمح لك ولكن نتفقوا وتديري التنازل على الاولاد والتنازل على الحضانة والتنازل على المتعة ديالك والتنازل على داك الشيء. اتفقنا انه قلت لها بلا شوهه بلا حتى حاجة، بلا ما تشوهو بلا ما يسمعنا حتى واحد. درت معاه واحد الحل، قلت بقات ترغب فيا، قالت لي ما تشردنيش، قلت لها ما نشردكش، قلت لها انا ولد الناس وتراعي، انا تنخاف الله، قلت لها راه تراعي الله وراعيت الدراري وراعيت العشرة، قلت لها نطلعك لاكادير ونفرش لك الدار اللي بغيتي ونكريلك ونخدمك والدراري فوق ما بغيتيهم نصيفطهم لك. قلت لها واللي عجبتك في الدار خذيها، هي بلا شوهه. مشينا عند المحامي باش نديرو طلاق اتفاقي، قالت لي صافي. قلت لها اللي عجبك خذيه في هاد الدار. تتقول لي لا كثر خيرك يرحم والديك، الله يكثر خيرك الله يرحم والديك. قلت لها، قالت لي شنو نقولوا للدراري؟ قلت لها غتقولي لهم انه بحال فاش عند خوتك كندا، فاش عند خوتك كندا، عندها خوتها في كندا، فاش عند خوتك في كندا. قلت لها انا اللي دخلت باكية الشكلاط باش تبقى هذيك العلاقة ما بينك وبين الابناء ديالك طيبة، دخلت باكية الشكلاط نقول لهم هذه ماماكم صرطاتها لكم، دخلتي الزريعه نقول لهم ماماكم صرطاتها لكم، باش تبقى العلاقة طيبة وبلا شبهه. قلت لي الوليد كبير ما بغاش، قلت لها صيفطيه لي. انا فاش وقعت الحديدة ما كنتش تنبات في الدار، كنبات عند واحد الصديق ديالي، وقعت هادشي مشاكل. صيفطات لي الوليد الكبير، قلت له في اخبارك ماما كتمشي لكندا؟ قال لي في اخباري. قلت له واش باغيها تمشي؟ انا ما باغيهاش. قال لي ما باغيهاش. قلت له حبيبي حنا فينا كريديات وفينا عندنا هذاك وحقا وهذاك الشيء باش نتعاونوا على الزمان. قلت له تبغيني نمشي انا ولا هي؟ قال لي تمشي هي. انا عندي العلاقة مع الدراري اكثر منها هي، علاقة الدراري فيهم ولادي فيهم صحابي فيهم هذاك الشيء فوق تيتصور. انا مع ولادي نلعب معاهم، نخرجهم، نلعب معاهم كره، نديهم la piscine، نديهم للبحر، ال parc، هذاك الشيء. هي هملات ولادها وبقات خاديه في هذا الشيء نتاع الانترنت وفي الفيسبوك، في هذا الشيء هملات الاسرة ديالها، هملات ولادها، هملات الزوج ديالها، هملات البيت. ما عليناش. لا قلت ليه كانت عندنا جلسه تاع الطلاق، مشيت انا متاخر بربع ساعة، عيطوا لنا ما لقاوناش. تلاقاتني الاخت ديالها، قالت لي بغيتك تعرف بغيت نعرف علاش بغيتي تطلق اختي. هذاك الاعتراف اللي كتبات قلت لها قرايه، نتوما كون قريتو الاعتراف عارفين. اختها تضامنات معاها، قلت لي هادشي ما فيه والو. قلت لها هادشي في الفيسبوك، كلشي تهضر في الفيسبوك. قلت لها انا ما هضرتلكش على الفيسبوك، قلت لك هضرت لك على العرا. قالت لي خلي لها الدار والدراري وخرج انت. بقينا حنا جدال انا واختها. لا حقا قلت لها في اخبارك هذا الشيء راه فيه الحبس وفيه الشوهه وفيه المشاكل. اختها قالت لي عندي انا اجازه في الدروه، هادشي ما تيدخل لا الحبس لا والو. قلت لي خويا هكا جري طوالك. هما بغاو يديروا لي الطلاق، طلاق عادي، ياخذوا لي الدراري وياخذوا لي الدار ونعطيهم المتعة، راك عارفين المسطره تاع الطلاق عادي. فاش مشيت انا درت شكاية لوكيل الملك، حتى البوليس، حتى وقعت الواقعة تدخلوا على الحبس، ولكن ما تنصفتش. بعد ما شفتوا الفيديو الخوت، نتمنىكم ديروا واحد like والاشتراك وتبارطاجوا هذا الفيديو. وبالنسبة للرجال والعيالات يردوا بالهم ويعرفوا راسهم مع من عايشين. شكرا.